السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير. يوم جديد ووجهه جديدة ان شاء الله، وكيف العادة بدينا نهارنا بالفطور باش نعمروا الطاقة ديالنا ونبداو نهارنا. ومن هذا المنظر الزوين من مدينة الحسيمه. الحسيمه مدينة واعرة بزاف وناسها مزيانين، مدينة ولافه بزاف، يعني دغيا كتولفها، كتحس بواحد الراحة فيها. ومن هذا الشاطئ اللي هو اسمه شاطئ كالابونيتا، كالابونيتا او المنظر الجميل. الا كنتي اول مرة غادي تشوف القناة ديالي مرحبا بك معايا، وما تنساش partager مع الاهل والاصدقاء والاحباب ديالكم. اول حاجة غنبداو بها la journée ديالنا هي la plongée. La plongée sous-marine او الغطس تحت الماء، وهي واحد l'activité اللي زوينة بزاف. كتشوف واحد الموطن ماشي ديالنا احنا البشر، تنوع الحوت وواحد الجمالية خطيرة بزاف عن قرب. L'expérience كانت زوينة بزاف، الحوت قريب بزاف، البحر مخلط مع les algues، واحد المنظر اللي يستاهل تشوفه ولو مرة في حياتك. هاد ال club كيدير les séances de plongée à 300 درهم، دخل فيها كل شيء، اللبسه، مستلزمات ديالها، تصاور، وفيها les moniteurs اللي كيعاملوك بحال واحد من العائلة. والهدف ديالهم هو انهم يخليوك دوز un moment لي زوين معاهم تحت الماء وتكون مرتاح وتعيش تجربه كيف ما كنتي كتخيلها اكثر. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا المراحل اللي كدوز منها قبل الغطس. ومن بعد ما سالينا الغطس نزلنا نتغداو شاطئ كيمادو. من بعد الغدا مشينا directement l'hôtel نحطو les bagages ديالنا، لاننا دزنا من ناظور directement حسيمه، مشينا درنا الغطس عاد باش رجعنا l'hôtel. وكان هذا هو l'hôtel اللي وصلنا ليه، اللي كان في ال centre وكان زوين بزاف وقريب لكل شيء. La chambre كانت كبيرة بزاف والمنظر على برا حتى هو كان زوين، كيطلع على البحر. وهنايا فين كيدار السهرة بالليل، يعني كنطلع وكنتفرج بلا ما تخرج، كلشي كتشوفو. صافي، من بعد هنايا دوشنا، ومن بعد ما دوشنا وسالينا وهذا هبطنا نتعشاو. بقينا غير تمايا في l'hôtel، تعشينا حنايا تمايا في l'hôtel. وصافي، من بعد خرجنا درنا شوية في المدينة ومشينا بالليل la corniche ديالهم. مدينة عجبتني بزاف، زوينة بزاف، نقية بزاف، كتستحق حتى هي تجربه. وكان هذا هو الفيديو اليوم، حتى هو شاركته معكم وكنتمنى يعجبكم. والسلام عليكم.